سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي شيف زاد لينا. صلوا على رسول الله وشوفوا معايا هذا الرفيس الساهل المال وما يديلكمش خلاص الوقت والبنه ما نحكي لكمش. نبداو بسم الله. انا لهنا شريت نص كيلو رفيس، شريته من برا ما خدمتوش، نخدموه مع بعضنا الايامات الجايين ان شاء الله. ترشيه بنص كاس ما ورد كيما راكي تشوفي بالطريقة هذه. تستعملي كي تقدري يديك في زوج، انا نستعمل يد فريدة. كي يشيح تحطيه يفور عادي كيما نفورو النعمه، يفور الفوره الاولى كيما راكي تشوفي. لازم بصح يشيح، تخليه يشيح شوية. هذه الفوره الاولى. من بعد ما يفور تزيدي تفرغيه في القصعه تاعنا وترشيه بنص كاس حليب، تزيدي له زوج مغارف سكر حرش. لهنا سامحوني الفيديو فاتني. وتخدميه مليح حتى يشيح وتزيدي تفوريه الفوره الثانية. هذه الفوره الثانية. من بعد توجدي نص مغرف ونص زبدة مع مغرف ونص عسل، ذوبيه على النار حتى يهزوا الغليه. لازم يكون لهنا الزبدة والعسل يكونوا سخونين. لهنا الرفيس راهو يفور الفوره الثانية. كي يفور لك الرفيس الفوره الثانية تفرغيه في القصعه كيما مالفه وتبداي تسقي. هذه الكمية الاولى تسقيها وتخدمي بالمغرف كيما راكي تشوفي. هاكي تخدمي مليح حتى تحسي باللي دخل العسل والزبده في الحبات تاع الرفيس كامل، وعينك ميزانك. والحلاوه تاني كيما تحبي تزيدي العسل، تحبي تنقصي العسل، اللي كيما اللي يحب الحلاوة يزيد، اللي يحب ما يحبش الحلاوة ينقص. وتخدمي مليح بالمغرف كيما راكي تشوفي حتى تحسيه طمن. من بعد ويزيد يولي يشيح، كي تسربيه يزيد يشيح شوية. لهنا هاكي تقدميه كيما حبيتي، تزينيه تاني كيما حبيتي، تزيين اختياري. انا زينته بالجوز والسكر الرطب، وان شاء الله ينال اعجابكم وجربوا.